القصة المشتركة فكرة جميلة. في يوم من الأيام ذهبت جميلة في رحلة مدرسية إلى حديقة الألعاب. ركبت جميلة حافلة المدرسة الكبيرة مع الأطفال والمعلمات. كان الجميع سعداء مسرورين. عندما وصل الأصدقاء إلى الحديقة، كانت مليئة بالألعاب المختلفة، لكن كانت هناك واحدة فقط من كل لعبة. وهنا حدثت مشكلة. تجمع الأصدقاء على الثلاجة، فالكل يريد التزلج أولا. تكدس الجميع وتزلجت جميلة أول واحدة، لكن صديقاتها لم تنتظر فتزلجت سريعا ووقعت على جميلة. يا إلهي! وقفت جميلة متألمة هي وصديقاتها، وقالت لهم المعلمة: كيف تصادمتا؟ ولما حدث هذا؟ أخذت جميلة تفكر كيف تخرج من هذه المشكلة. فجأة لمعت عيناها وقالت: لقد وجدت الحل. التفت الجميع إليها وقالوا: ما هو يا جميلة؟ قالت جميلة: نقف معا صفا واحدا، ثم يكون لكل منا دور ينتظر الآخر فيه حتى ينتهي دوره ويقف على الأرض، ثم يبدأ هو في التزلج، وعندما ينزل يعود ويقف في نهاية الصف، وهكذا إلى أن نتزلج جميعا. قالت المعلمة: إنها فكرة جميلة، هذا حل يرضي الجميع. عاد الجميع للعب مرة أخرى، وأمضوا وقتا ممتعا ورائعا معا. ثم تحرك الجميع معا باتجاه ملعب الكرة، وحوله ممشى الدراجات، ليجدوا كرة واحدة ودراجة واحدة من كل شيء. ترى يا أصدقائي، ما هو الحل؟ هل سنتزاحم جميعا؟ أم ماذا نفكر؟ كيف نحل هذه المشكلة؟ يلا نفكر يا حلوين. عندنا كرة واحدة ودراجة واحدة، يا ترى هنتكدس ونعمل مشكلة ولا نفكر ونسمع الحدوتة مرة واثنين وثلاثة ونختار حل للمشكلة. بحبكم كتير، مس إيمان. باي باي قوي.